إلهي، جلت ذاتك عن أن تدركها أبصارنا، وجلت أفعالك عن أن تدرك تمام حكمتها أفهامنا، وجلت ألوهيتك عن أن تقوم بحقها عبادتنا، وجلت نعمتك عن أن تقوم بحق شكرها جوارحنا، وجلت عظمتك أن تخشع لها حق الخشوع قلوبنا. نعوذ بك منك ونفر منك إليك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم حررني من شهوة الغضب، وارزقني يا سيدي كمال الأدب، وردني يا حق إلى طريق الحق، وابعثني في زمرة أهل الحق يا حق.